معانا أمير الشعراء، معانا سهم الجنوب، معانا الشاعر الجميل والأستاذ، يعني هو كمان مميز بأنه أستاذ نقد أدبي بجامعة الأزهر، واللي هيجينا النهارده بأشعاره الجميلة الدكتور علاء جانب. نورنا يا دكتور. وطبعا معانا الجميل الكبير، معانا سيد شعراء العرب، معانا صاحب الدواوين الجميلة والصوت المميز الأستاذ عبد العزيز بويدة. نورنا يا فندم. وهناك سؤال يهمس كده، هل الأستاذ عبد العزيز بويدة هو قريب الشاعر الكبير فاروق بويدة؟ قريبه؟ هو الأخ الأصغر فعلا للأستاذ فاروق بويدة. الحقيقة النهاردة طبعا احنا اعتقد احنا يعني ملتقى الهناجر النهاردة ملتقى مميز، لأنه بيجمع ما بين الشعر وبين الغناء، ويجمع ما بين النقد كمان، النقد الفني والنقد الأدبي كمان معانا في هذا الملتقى. فالحقيقة أنا بعتبر إن هو من أحسن اللقاءات اللي هي مكتملة في حب الوطن، وخاصة إذا كانت كل الكلمات هتبقى نابعة من حب الوطن وللوطن. فهنتكلم النهارده إن شاء الله عن الشعر، على اعتبار إن الشعر رسالة، وهؤلاء الشعراء رسل محبة، رسل سلام، عليهم عبء شديد، ألا وهو أنهم يحملون راية الانتماء للإنسانية كلها، الانتماء للأوطان. والحقيقة أن الشعر بيقولوا عليه ديوان العرب. الشعر ديوان العرب، فهو كانت الذاكرة، وأتمنى أنها تكون ولا زالت الذاكرة التي اختزنت ركائز الثقافة العربية جمعها منذ القدم إلى الآن. والشعر يحافظ على أن يكون في مقدمة كل الفنون، وكل الفنون الحقيقة بتهفو إلى الشعر، تستهدف إلى أن يعني تأخذ منه طاقته الإيجابية، طاقته الجمالية. فالحقيقة فن الشعر كان ولا زال حاضرا معنا رغم كل التطورات التي طرأت على المجتمعات البشرية كلها، من البدائية للزراعية مرورا بالصناعية وصولا للثورة التكنولوجية. ولا زال الشعر يحاول أن يحافظ على مكانته بين الفنون. الحقيقة عايزة أقول إن الشعراء هم أصحاب الكلمة. الشعراء هم الذين يحملون هموم وطنهم وجراح بلدانهم، ليسافروا بها إلى فين؟ ليسافروا بها إلى ثنايا الروح، لتعتمل بداخلهم، ثم يخرجوا لنا أحلى وأجمل الحروف والكلمات والألحان. الشعراء برضو هم من يستطيعون صناعة الرضا، صناعة المحبة، صناعة الصبر بالتحدي، بالمثابرة، بالصمود، بالمواجهة، مواجهة الظلم، مواجهة الطغيان. ولذلك الشعر بنعتبره إن هو شكل من أشكال المقاومة، شكل من أشكال الانتصار لكل ما هو حر، لكل ما هو إنساني. الشعراء بنقول عليهم هم العين التي ترى، والحرف الذي يجري، العين اللي احنا بنشوف بيها. الحقيقة يعني الشعراء لهم مكانة عظيمة، هم من يستطيعون أيضا التعبير عن قضايا الوطن، عن كل قضايا الوطن. الحقيقة الشعر له قيمة وله وظيفة مهمة جدا. ممكن نقول إن الشعر بيهذب المشاعر، الشعر بيساعد الإنسان بالإضافة لتهذيب المشاعر، بيهذب أيضا التفكير وبيهذب السلوك وبالتالي الأفعال. الشعر بيمنح الإنسان، لو قدرت أقول بيمنحه الرؤية الأخلاقية والرؤية العلمية. الرؤية الأخلاقية إزاي؟ إنه بيساعد الإنسان على تكوين الأخلاق، وبيساعد الإنسان أيضا على الحكم على الأشياء. وعلميا من وجهة نظر بسيطة جدا بيساعد الإنسان على معرفة خصائص هذه الأشياء. فسيبقى الشعر وسيبقى الشعراء لهم مكانة خاصة وخصوصية شديدة في اختراق الأرواح والوجدان. والحقيقة إن مهما كان الشعر، سواء كان شعر وطني، شعر سياسي، شعر اجتماعي، باللغة العامية، باللغة العربية، لما بنستمع للشعر هذا بأيا كان نوع، بتنتابنا حالة كده حالة من الانبساط، حالة من الشجن. ده نتيجة التوحد مع هذه الكلمات، وخاصة إذا كانت هذه الكلمات للوطن وفي حب الوطن. والحقيقة الكثيرون من الشعراء
تحدثوا كثيرا عن الوطن، عبروا عن حبهم وعشقهم لهذا الوطن. فمنهم اللي قال وطني لو شغلت بالخلد عنه نزعتني في الخلد إليه. عظيمة يا مصر يا أرض النعم، يا مهد الحضارة يا بحر الكرم، نيلك ده سكر جوك معطر، بدرك منور بين الأمم. عظيمة يا مصر، عظيمة يا مصر يا أرض النعم. أرض الكنايس، أرض الجوامع، أرض الجناين، أرض المزارع. أرض الكنايس، أرض الجوامع، أرض الجناين، أرض المزارع. أرض المداين، أرض المصانع، عشت يا مصر يا أم الهرم. عظيمة يا مصر يا أرض النعم. يسونك يا أرض العبور، واملى ربوعك محبة ونور. إلهي يسونك يا أرض العبور، واملى ربوعك محبة ونور. ونزرع في ظلك جناين زور، وبهجة وسعادة ومغنى ونغم. عظيمة يا مصر يا أرض النعم. عظيمة يا مصر يا أرض النعم، يا مهد الحضارة يا بحر الكرم. نيلك ده سكر جوك معطر، بدرك منور بين الأمم. عظيمة يا مصر، عظيمة يا مصر يا أرض النعم. أنا ردي بس حيكون بشيء وحيد، يعني هذه الجماهير الناس اللي جايه دي كلها مش جايين حضراتكم عشان تسمعوا شعر؟ طيب يبقى القصيدة مش وحيدة. هم جاوبها. أستاذ عبد العزيز، الشعر فن صحيح، يعني أصبح تنافسه فنون، حتى فنون غير مكتوبة، يعني زي فن السينما والتمثيل على المسرح، القولية والغير القولية والكلام ده كله يعني. لكن المنافسة مش معناها أنه الشعر قضي عليه، يعني أنا أظن أنه الشعر موجود ما دام الإنسان موجودا، الشعر لا ينفصل عن الإنسان. دي إجابتي. ده اختصار شديد، اختصار لإجابة أستاذ عبد العزيز شغال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو طبعا يعني تكملة لكلام الدكتور العزيز، هو الشعر فعلا بيمر بأزمة، إنما بصراحة الأزمة اللي خلقها الشعراء. طبعا يمكن أنا كان من حظي إن أنا مثلا كنت في معرض 92، معرض الكتاب. سبحان الله بعد 92 بحوالي 4 سنين وأنا واقف على المسرح، الجمهور ده مش هو الجمهور اللي كان معايا. في حاجة حصلت، في فازة سقطت. القصيدة قصيدة النثر مع احترامي ليها وسائل التغريب اللي حصلت في الشعر العربي صدمت المتلقي. الأذن العربية عاشقة للموسيقى، بتحب المزيكا. أولا الموضوع ده أعطى فرصة كبيرة مع احترامي لكل من هب ودب
انه يكتب وانه ينشر. وحصل حاجه غريبه جدا في ال10 15 سنه الاخرانيين، لقيت المجلات والصحف العربيه وانا بسافر الدنيا كلها مركزه جدا على انها تموت القصيده العموديه وتموت قصيده التفعيل. ليس الشعر العربي، يعني اما حضرتك تقولي قصيده النثر، هي القصيده دي لها مواصفات عشان اطلق عليها هذا الاسم، لها مواصفات. قصيده النثر، او يعني يكفي ان ادونيس قال بعد ما شاف المهزله اللي حصلت، قال اني مخرب عظيم. فهو طبعا يعني مع احترامي، جمهور الشعر ده جمهور غالي جدا جدا جدا، وده يعتبر يعني شبيه بفصائل الطيور النادرة. أنا كنت ببقى موجود في ندوات للمرحوم نزار قباني ومحمود درويش وسامح القاسم، وأكيد في بعض الشخصيات العزيزة موجودة هنا في المسرح حضرت لجمهور بيبقى 10,000 و5,000 و3,000. فأنا بقول إن الشاعر أو الشعراء أنفسهم هم الذين تسببوا في هذه الأزمة، وعليهم إنهم يحلوها. بس. شكرا يا استاذ العزيز. هنبدأ مع الشعر بقى ونشوف اختاروا انتوا الاثنين يعني من يبدأ. لا يعني خلاص يلا على حسب الاختيار. اخترتوا ايه؟ ما بين شوقي ما بين- شوقي فيك يرتحل يا طول قوسي ما لشوقي لا يصل. خلاص انت اخترتوا بقى، يلا اتفضل سير على بركة الله. اتفضل يا دكتور علاء. اتفضل. سهم الجنوب، دكتور علاء جانب، مش كده يا دكتور؟ زي ما علاء جانب وخلاص، ولا سهم الجنوب ولا سهم الشمال، شاعر مصري. لا عادي في الآخر بقى، عادي في الآخر. عايز أقول أبيات للنيل بس الأول. يا نيل يا وجع السنين يمر في صمتي فيورق بالحنين كلامي، يا خاطر الرحال يكتشف الدنا فالكون فيك علامة استفهامي، يخطو بسمرته جنوبي الهوى تحدوه أشواق المدى المترامي، فرعاك من فوق الخريطة شكل نصرا يشير بإصبعي مقدامي، خبأت للسبع العجاف سنابلا وجريت في قلمي وفي إلهامي، ورويت ما فرقت حين رويتنا هذا مسيحي وذا إسلامي. مصر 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 ما تلاقيش مثالها ست كل عصر، ضلها جنب نيلها تسوى 1000 قصر. ما تلاقيش مثالها ست كل عصر، ضلها جنب نيلها تسوى 1000 قصر. ولا وردة بلدي فيها عطر مصر، ولا سحر مصر، ولا جو مصر. مصر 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 هي أمي، نيلها هو دمي، شمسها في سماري، شكلها في ملامحي، حتى لون قلبي لوني يا مصر. مصر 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 يا أرض المحبة يا غالية يا مصر، رحمة ونور عيوننا في حياتك يا مصر. يا أرض المحبة يا غالية يا مصر، رحمة ونور عيوننا في حياتك يا مصر. لولا كان ميلادي في حضنك يا مصر، لاتمنيت يا بلدي تبقى أمي مصر. مصر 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 هي أمي.
نص عمرك ياللي ما شفت مصر، بالسماح روحها والشهامة مصر. فاتك نص عمرك ياللي ما شفت مصر، بالسماح روحها والشهامة مصر. والكرامة هي والتاريخ في مصر والهرم في مصر. يا مشرباني كاسات مر ومدوباني بكلامك. لا ده الواو ده بتاعي انا، الواو مش بتاع عبد الستار سليم لوحده، احنا كل صعيدي بيتولد والواو في دمه. ايوه عم عبد الستار على عينه وعلى راسي، هو استاذ وحبيبي. ما الواد خد التليفون اللي كاتب عليه الواو وما حفظوش. لكن قالت: وأزرق عينيها يسافر بي، خذني لزرقة بحر واحتضن قمري، وازرع حنينك في كفي سنبلة تطول منها ليالي شعري الغجري، واكتب على شفتي أسرار أغنية تقول ما لم يقله الليل للسمر، واستحلب الخمر من ثغري فكم قطرت شوقا إليك شفاه الكاس في سهري. فقلت مهلا ألملم ما تناثر من روحي وأجمع من عينيك منكسري، لأن وجهك موسيقى تخالطني، يا رنة العود في صوتي وفي وتري. يرون أنك بنت الأرض كم وهموا ما للملاك وما للأرض والبشر.